نحن نؤيد سياسة الأجواء المفتوحة، ولكن يجب فتح الأسواق أمامنا حتى نقدر ننافس يلي بده يجي على أسواقنا. ما كان حدا يصدق إنه بلبنان فيك تنفذي عملية إصلاحية في ظل التعقيدات السياسية والطائفية الموجودة. خسرانين كتير السائح الخليجي وعلى رأسه السعودي. عندما يكون لبنان بخير تكون ال Middle East بخير.